الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد قصة 33 لاي ما معنى وهابي بلو مالت من مالتنا ويميلون النالن بالله فقاد. كذا بفيد بالفو موقف العلماء من التوحيد ما استمر شرك بما استنقق زوريا ولموش بزو كفل فلوش አሏቸው የመጀመሪያው የዑለማ አይነት ዑለማ الرباني ይባላል ተውሂድን አውቆ አንገብጋቢነቱን ሽርክን አውቆ አይነቱንም አላህ ዋጅብ ያደረጋቸውን ግዴታ ላይ የቆሙ ሰዎችን ያስጠነቀቁ ከሽርክ ወደ ተውሂድ ጣሩ ናቸው እነዚህ መስለከ الانبياء የነቢያቶችን በዛ ላይ በሚደርስባቸው ጣጣ ሶብር ያደረጉ ዑለሞች ናቸው እነዚህ ዑለሞች ወራሾች ናቸው በትክክል ሁለተኛው የዑለማ አይነት ተውሂድን ወደ ዳዋ ወደ ተውሂድ ጥሪ ማድረግን የተው ወደ ቅርንጫፍ ወደ ሶላት ወደ ዘካ ወደ ሁክም ወደ ጂሃድ ዳዋ የሚያደርጉ እነዚህ ሰዎች አላወቁም ሽርክ ካለ ዒባዳ እንደማይጠቅም አላወቁ ነዓም እንደው የነቢያቶችን የረሱሎችን መንገድ ቢከተሉ ኑሮ ዳዋቸው ነስር ያገኝ ነበር ሌላኛው የዑለማ አይነት ዑለማ ተበየናቸው ተውሂድ ዳዕዋን የተው ሽርክ መዋጋትን የተው خوفا فرتو من الدنيا فرتو ሰዎች ምን ይሉናል ደሞዝ ይቆርጡብናል ስራችን ያባሩናል መርከዛችን እንተና አይረዱም በተለያየ ዱንያን አስበልጠው ዕውቀትን የደበቁ የተውሂድን ዕውቀት من كتم علما ዕውቀትን የደበቀ الجمه الله بلجام من نار الله በእሳት ሉጋም ይለጉመዋል ተባለው እነዚህ አይነት ናቸው ሶስት አራተኛው የዑለማ አይነት የባሰው የከፋው من العلماء والمشايخ ما يعارض الدعوة إلى التوحيد وده توحيد طري انقفات يميهون يتوحيد سووچن طلات አርጎ ሚዝ ሽርክን የሚያበቃ ሽርክ ጃረት ለያየ ሹብሃ ያመጣ ሽርክን የሚያስፋ ሰው ነው እነዚህ ሰዎች نعم اخطر ما يكون على امه الاسلاميه ላይ በጣም በላእ ናቸው ائمه المضلين ይባላሉ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ለህዝባቸው ፈርተውላቸዋል انما اخاف على امتي ائمه المضلين እኔ ህዝቦች ላይ መፈራው ጠማማ መሪዎች ናቸው እንደና ሙና ሼኹ حفظه الله ورحمه الله تعالى وبارك الله فيه نعم عند ازهر የሚባል ዩኒቨርሲቲ አለ ግብጽ ላይ ከዛ ዑለማ ተብሎ የተቀመጠ ጠማማ ዑለማ ፈትዋ የሰጠበት አክባብ አለ ምን ሶላት ወደ ቀብር መስገድ እንደሚቻል መረጃ ያደረገው የረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ቀብር ሰዎች ወደሱ እንደሚሰግዱ መረጃ ያደረገ ውሸት ማለት ነው ጥመት በዚህ ዙሪያ ላይ አንድ ሪሳላ አለ የሼኽ አልባኒ ረሂመሁላህ تحذير الساجد من اتخاذ القبور المساجد የሚለውን ተመልክተን ነበር አምስተኛ የሰዎች አይነት ወይ ደግሞ ከዑለማ ዳዒዎች ናቸው እነዚህ ደግሞ ወይ ደግሞ ተማሪ ወይ ደግሞ ሙሪዶች ናቸው የነዚያን የተውሂድ ጥላቶችን በጭፍን ተከትለው የአህለ ተውሂድ ነው ጠሉ نعم እነዚህ ወመልቂያማ ይጸጣሉ ይቆራረጣሉ نعم ዛሬ ደግሞ ገጽ 33 ላይ ما معنى وهابية እንሰማለን ድሮ አሁን ትንሽ ቀዝቅዟል መሰለኝ ዝሮ አንዳንድ ቦታ ላይ በጣም ይተወራል አወራሱ ምን ማለት ነው اعتاد الناس قال رحمه الله من على الشيخ سوج تلامدوتال ايطلقوا كلمه وهابي ملون قال سوج لا يلقوا على كل ما يخالف عاداتهم ومعتقداتهم سوج ባህሪያ አዳቸውን የሚጻረር ሰው ላይ አቂዳቸው የሚጻረር ሰው ላይ وبدعهم ለዚህ ነው طبعا ስለታለ ቢድዓችንም የሚቃረን ሰው ላይ ወሃቢ የሚለውን ነገር ስም መስጠት የተለመደ ነገር ሆኗል ولو كانت هذه المعتقدات فاسدة تخالف القرآن الكريم ይሄ አቂዳቸው ፋሲድ የተበላሸ አቂዳም ቢሆን ቁርአንን የሚخالف ወላ ሐዲስ الصحيح ትክክለኛ የተውሂድ አስተምሮትና ሐዲስን ትክክለኛ ሐዲስን የሚቃረን አቂዳ ይዘው ይያሉ ራሱ ሰዎች ያን አቂዳ ሲخالፏቸው ወሃቢ ይሉታል
ولا سيما أبسو الدعوة إلى التوحيد والتوحيد طري ميارغن أكال وهابي مالت يتلمد تكبار أدرقوال ودعاء الله وحده دون سوى الله بيشا لمنو تماسن ود الله بيشا تمكو ارداتشون عباداتشون الله سطو يميلاتشون أكال وهابي نو وهابي مالت نقر لم دارقو يزوتال من على قال كنت أقرأ على شيخ إني عند شيخ لا إمار نبر حديثك أرى نبر على شيخه جميل الزينو حفظه الله ورحمه حديثا لابن عباس في الأربعين النووية بأربعين النووية لا يلي حديث ابن عباس شيخ لا يقرأ له إمار له وهو السم حديث من دنه قوله صلى الله عليه وسلم يقول تنيو نقرنه إذا سألت فاسأل الله ستيك الله انطيك وإذا استعنت فاستعن بالله الجزاء تفلق بالله تاجز يميلون نقرنه فعجبني شرح النووي رحمه الله حين قال يزي حديث ما أبرار يا إمام النووي ما أبرار يا سايبت أم دنكين ياله ثم قال إمام النووي من عليه حديث سيابرار ثم إذا كانت الحاجة التي يسألها عند باريا يميت أي كوتياك كهونا ولم تجري العادة بجريانها على أيدي خلقه فترة ألمو سوء الجلا يما يكست وإذا مو سولج لملس يما يشيل نقر كهونا حاجة يا مسلم يميت أيكو فإذا سألت فاسأل الله ما تيكسف فلق الله انتيك تبالو تياك سولجوج لفصمت يما يشيل نقر كهونا لمثالك طلب الهداية والعلم هداية ستين وقا ستين يميل نجر كهونا وشفاء المرض بشتني أدن اللي يميل نجر كهونا وحصول العافية عافية للجسد سأل ربه ذلك إن زانت إياك وجن الله إنجي ما نم أكل ما يشيلها شون نجر الله إنه متيك وعند مسلم وأما سؤال الخلق فترة متيك إن زانت إياك وجن والاعتماد عليهم فمذموم يتوقز ما يشال نجرنا ربما شرك ليون يشيلنا فترة متيك فترة ما يشيلون نجر معرضنا يتوقسنا الإمام النووي إيه ندنك وشيخون فقلت للشيخ إيه شيخ دمو إيه أستماري تبيو شركني يا بقالك الله وجه توسل ما أدرك الله وجه متيك إن دمي تشال نجرنا وميايو إيه تماري دمو إيه حديث يا ملكتال الإمام النووي شرح ملكتال من قالوا لا أستماريو فقلت للشيخ هذا الحديث وشرحه إيه حديث إن يصوم أبراريا يفيد عدم الجواز الاستعانة بغير الله كالله وجه إجزان مفلق لما يتشال يستقمال على يفيد عدم جواز الاستعانة عندما يتشال كالله وجه إجزان مفلق كالله وجه مطيق مماسا عندما يتشال مرجاي هنا على فقال لي بل يجوز كالله وجه درس لن مالت أجزي مالت يتشال عليه دمو شك فطاطا فقلت وما دليلك إيه تماري من دنو مرجاله لشيخه فغضب الشيخ وصاحك تقطع مقاس اللبتم دليل كذا تيك دليل ما متات اللبت كل اللوم يكره الله قدايو شيخ تقطعنا وصاح جوبت قائلا إن عمتي إنجدي مرة جاء ممتاتو كونو أكستي تقول يا شيخ سعد أنت شيخ سعد هوي درس اللين أنت شيخ سعد هوي أجزين أنت زارق اللين حاجة تيك على شيء أكستو وهو مدفون في مسجده تستعين به هي شيخ دمو موتوال ولي تبلونه مسجد راسه لا يتكبروال مسجد وسط يتكبروا موتوال تكبروال السون تردابتالك درس اللي انت لوالك فأقول لها دمو لا تهلو يا عمتي أكستي هوي وهل ينفعك الشيخ سعد شيخ سعيد تكمش هالوي ستلمنيو ستماسنيو تكمو شاقال وي الكوات على الأكستو فتقول صادمو تلنيا لجالة أدعوه فيتدخل على الله فيشفني هاو إني لمنو اللو شيخون يموتون السلم الله لا يقبطو يا دينيا سبحان الله سبحان الله اندزي قالوا لذي تماري شيخو مارنو فقلت له إنك رجل عالم من عليه درسة أنتكو عالم سونا قضيت عمرك في قراءة الكتب إدميهن أبزان كرسكو كتاب مقرات لينو ثم تأخذ عقيدتك من عمتك الجاهلية كذبوها لعقيدهن
ከእውቀት ራሱ ትልቁን አቂዳ እምነትህን ከአክስትህ ጃሂል ከሆነችው ሽርክ የሚሰራ ሰው ነው አቂዳ የምትማረው አለው عقيدة المتيزو هذا فقال لي عندك أفكار وهابية أنت كو يوهابية ملكا كتعلم باله شيخو أنت تذهب للعمرة أنت عمرة بليتي دالة ود مكة وتأتي بكتب الوهابية يوهابية نزام كتاب متى تتهال يوهابية ملكا كتقبتو بحال لالو وهابية كمكة متانا ملوت سبحان الله زاري دمو سلفية كمكاني متانا ملوت وكنت لا أعرف شيئا عن الوهابية من آل الشيخ وهابية بلو ستتشو درساون إن يجلس سل الوهابية من أما أكون غير إلا ماله وكنت نبركن لا أعرف مالك شيئا عن الوهابية إلا ما أسمعه من المشايخ كمشايخ وجه مسمى وهابية سيلونجي وهابية إنما الناتشو بحرياتشو علاق ماله فيقولون عنهم سلنا وهابية سناقروا لالو مشايخ وجه ما يستمرون على الوهابيون وهابيون من بالوتكو مخالفون للناس سوچن مسرنو بحرياتشو لا يؤمنون بالأولياء بوليوچم آمنوا وشتنا سجمر كذب وكراماتهم بولموج كرامة ما يامنون بوليوج كرامة ما يامنون هي مشتنا نامنا لن نعم نقرقن كرامانا شعوذة إلا يالنو أجبرباري دقاميوش يمسروتنا يا الله وليوش إلا يالو أولياء بولتكفل الأولياء الشيطاننا أولياء الرحمن لذلك شيخ الإسلام عليه رحمة الله كتاب نفيس له الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله نفر والله نيامنوا وليوش ناجوا الله ولي من الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ولم يشاء الله وليوش ناجوا نامنا للكرامة ما الله جو ولا يحبون الرسول هنا مجرش كذب بواح كل سيونا وشاتنا رسولنا يودم اسلمنا منكر الله تعالى رسولنا يودم الله صلوات يوردم الله ايه والله وشاتنا سمع طفاتنا وشت وغيرها من الاتهامات الكاذبة ليلوچم ብዙ ትችቶች ውሸቶች ይተቿቸዋል ወሃቢዮች ሲያነሱ አለ فقلت في نفسي لما بوسطي من الكنيا إذا كانت الوهابية وهابية እንደዚህ የሚጠሏቸው تؤمنون بالاستعانة بالله وحده بالله ብቻ ተረዱ الله ብቻ ጠይቁ اللهم ብቻ አምልኩ ስላሉ ብቻ ከሆነ አለ وأن الشافي هو الله وحده أدانيو الله ብቻ ነው ስላሉ فيجب أن نتعرف عليها ان ذاك ولا الذين سووا يقد ما يوقع لبኝ አልኩኝ አለ በውስጡ وهابية توحيد ስለሰበኩ توحيد ስላሉ ብቻ ይሄ ሁሉ ዘመቻ የተደረገባቸው እነዚህ ሰዎች ማወቅ አለብኝ ብሎ ቆረጠ سألت عن جماعتي የት ይገኛሉ ጀማዓቸው የት ነው የሚገኘው አስተማሪያቸው የት ነው የሚገኙት የት አካባቢ የሚለው ጥያቄ ጀመርኩኝ አለ فقالوا لهم እንደዚህ አሉኝ አለ مكان يجتمعون فيه هنا ቦታ አለ የሚሰባሰቡበት فيه مساء الخميس ሐሙስ ማታ ላይ لإلقاء الدروس في التفسير والفقه والحديث والفقه درس لما استثي من مطاع كالالا الناس لما يسباسبالو تفسير حديث فقه فذهبت إليهم هيدكن يالا مع أولادي ليوتشنم هيجي هيدكن يالا اندو هين أجائب وهابيا لما لكت على وبعض الشباب المثقف كفيل وطاتوچنم يجي هيدكو على فدخلنا نزي تمار وطاتوچن فدخلنا غرفة كبيرة تلك هناك كلاس ويدمو كفل قبان على وجلسنا ننتظر درسا ቁጭ ብለን መጠባበቅ ጀመርና አለ ሼኹ አልመጣም ቀድሞው ነው ተማሪዶ ሐለቃ ሰርቶ ቁጭ ብሎ የሚጠብቀው وجلسنا ننتظر الدرس وبعد فترة كتجت ጊዜ በኋላ دخل علينا شيخ كبير ትልቅ ሆነ ሼኽ እኛ ላይ መጣ አለ في السن በእድሜው ከፍ ያለ ሰው فسلم علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على آداب الإسلام وصافحنا جبتا جميعا كلنا جبتنا له مبتدئا بيمينك كان جمره ثم جلس على مقعد كذا مكمچاو ላይ ቁጭ አለ
ولم يقم له أحد كذا تماريوش عندم سو እሱ ሲገባ የቆመለት አካል የለም አለ ይሄም ገርሞታል እሱ ያወቀው ሱፊያ ዘንድ ወይ ሙብተዲዓ ዘንድ ሼኾቻቸው ወደ ውስጥ ገቡ መቆም ነው ይሄ ኺላፍ ሱና ነው ይሄ ኺላፍ ሱና አይቻልም ይሄ ኢላ የሚቻልበት አግባብ አለው በርግጥ نعم استقبال ለማድረግ እንግዳ ለማክበር اما ዲድን ሁሌ አርጎ ለትንሽ ትልቁ መነሳት ለአስተማሪ መነሳት ይሄ ما يجوز عادة الكفار ነው فقلت في نفسي بوستي الكنيالة هذا شيخ متواضع لا يحب القيام إيه بتعامي تنانسة راسون كس زك زك ميارج سوتش نديك أمولت يما يود شيخنا والو بوستو كذا على شيخ ومبرلند تكمته بدأ الشيخ الدرس بقوله كذا شيخ الدرس من جمرة بزين يقروا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره خطبة الحاجة يمبال للرسول عليه الصلاة والسلام دعوة محاضرة خطبة سيدرقو يمجمروا خطبة الحاجة يبالال إلى آخر الخطبة التي كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفتتح بها خطبته ودروسه رسول خطباته اندرساتش يمجمروا سنة تكتلنا وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم الناس እንግዲህ ይሄ ሁሉ እንግዲህ ሆኖበታል እነሱ ሼኾቻቸው ሲያስተምሩ በዚህ አይጀምሩም እንደማለት ነው ثم بدا يتكلم باللغه العربيه كذا በኋላ በአረበኛ መናገር ጀመረ لغه القران تعلمها من الدين كدين ነው لغه العربيه ممار لغه القران بلسان عربي مبين يريد الاحاديث حديثوችን ያመጣል ويبين صحتها حديث يبرر صحيح وضعيف وروايتها وراويها راوي فلان ابن فلان رضي الله عنه يالا رواياتوچن ليلوچنم تابعوچنم كذا ولا رجال الحديث يندر تراجم الرجال فيصلي على النبي رسول الله يورد صلاه كلما ذكر اسمه يا رسول سمسي وسع صلوات يادرغال على እሱ እንግዲህ ይሄ ሁሉ አጃኢብ ነው ሶላት አይወርዱም ረሱል አይወርዱም ተብሎ ነው የሰማው ከዚህ በፊት ተቃራኒ ሆነበት واخيرا መጨረሻ ላይ وجهت له اسئله ከዛ ጥያቄዎች المكتوبه على الاوراق ጥያቄዎች ወደሱ መጡ ብዙ ጥያቄዎች المكتوبه የተጻፉ على الاوراق ወረቀት ላይ فكان يجب عليها بالدليل መልስ ይሰጣል በመረጃ ይሄ እንደዚህ ነው ሁክሙ እንደዚህ ነው دليل ይሄ ነው قال الله قال الرسول قال الصحابه ይላል من القرآن والسنة مرجعوا دمو كقرآن كحديثنا قصص ويدا قصة مثلا وليوች ምናምን አይደለም ويناقشه بعض الحاضرين كفيل ተማሪዎች ደግሞ ንቃሽ ያደርጉታል ከዚህ አንፃር እንደዚህ ይሄ ሐዲስ ከዚህ ቁርአንስ የሚል ንቃሽ ያደርጉታል فلا يرد ጠያቂን አይመልስም አትጠይቁኝ አይልም ንቃሽ አታርጉኝ አይልም شيخ متواضع رحمه الله وبارك الله فيه وقد قال في آخر درس مجرشا درس لا من على يا انقدي عدس فيت ممتاتون سيردا يمسلنيال والله اعلم الحمد لله على اننا مسلمون وسلفيون الله مسغانا يغباو እኛ ሙስሊሞች ነን ሰለፊዮች ነን አላቸው ለተማሪዎቹ ማለት ነው አዲስ ፊት መጂም ይኖራል በሚል ገምቶ ነው ሰለፊዮች ብሎ ማለት አለ هم الذين يتبعون طريقة السلف الصالح እነዚያ የቀደምት መልካም ትውልድን መንገድ የሚከተሉ ናቸው እነማን ናቸው መልካም ትውልድ የተባለው ዋና ላይ الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته رسول ናቸው አለይሂ ሰላም ሱሐቦችን የሚከተሉ ሰለፊዎች ይባላሉ እኛ ሙስሊሞች ነን ሰለፊዎች ነን አላቸው وبعض الناس يقولون كفيل ሰዎች ግን ይሉናል اننا وهابيون እኛ ወሃቢያ እንደሆነ ነገር ወሃቢያ ብሎ ስም ይሰጠናል فهذا تنابز بالالقاب ايه ቅጽል ስም መስጠት ነው ለሰው ይሄ ደግሞ አይቻልም وقد نهانا الله عن هذا بقوله الله جل وعلا ቅጽል ስም ከመሰደመው በዚህ ንግግሩ ከልክሎናል ولا تنابزوا بالالقاب ቅጽል ስም አንዱ ለአንዱ እንዳይሰጥ በማይወድ ስም አንዱን እንዳይጠራ ወሃቢያ የሚባል ነገር የለም እኛ እስላም ነው መንጀ ሰለፍ ነው እንጂ እዚህ ቦታ ላይ وهابي محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رجل صالح من علماء المسلمين نحترمه ورحمه الله وبارك الله وقدس الله روحه وقدس الله نعم قبره
ምንድነው እንወደዋለን በጭፍን ማንንም አካል አንከተልም ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ብቻ ነው نعم وقديما كذي في دراسه على اتهموا الامام الشافعي امام الشافعي تجتو تنبر نزا مخالفوች بالرفض رافضا ነው በሚል ማለት ነው اعوذ بالله رافضا ዘንደቃ ነው فرد عليهم قائلا እንደዚህ ብሎ መለሰላቸው امام الشافعي ابو عبد الله محمد ابن إدريس رضي الله عنه إذا كان رفضا كهونا رفضنت كهونا رافضنت كهونا رافضا يسبل كهونا حب آل محمد يا محمد بيت سب مودد فليشهد الثقلان جنم إنسي مسكر أني رافضي نيال أهل البيت مودد كسنان موددنا أهل البيت مودد علي حسن حسين فاطمة أهل البيت صحابة مودد የሚያሰድብ ከሆነ እኔ ፍራፍዲ የሚያስብል ከሆነ እኔም ራፊዲ ነኝ አለ ونحن نرد እኛም ደግሞ እንመልስላቸዋለን على ما يتهمنا بالوهابيه وهابي ናቸው ለሚሉን ሰዎች እኛ መልሳችን بقول احد الشعراء كفيل ገጣሚዎች ያለውን እንላቸዋለን اذا كان تابع احمد متوهبا يا احمد يا رسول عليه الصلاه والسلام ተከታይ وهابي የሚባል ከሆነ فأنا المقر ني أرغاقت الله بأنني وهابي ني وهابي مهونين أرغاقت الله على زاريب نمونيا من الله تعالى مبتدعة لبرامكة لأصحاب الجمعيات لأصحاب حزب الجدد دادس فرقاوج حجاورة عجورية لمنو سوج اندزينو من الونيام كتاب سنة فهم السلف منهج السلف مكتل حجاورة مياس بالكهونة نعم فإننا نقر بأننا وهجوري نعم أو يملوا تمارنا شاهد بارك الله فيكم أن نسوا بشفن ما ننما كتلاتشلم سنجمر التقليد بدعة أصلا كتاب سنة ومكتل لبت اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء يوردون تكتلوا كتاب سنة يبقال أولم يكفيهم أن أنزلنا إليهم الكتاب يتلى عليهم أي بقاتشو أنت لا يوردنا وبتانب بالله شو بقاتشو يكفينا ربنا جيتاتني بقانا سبحان الله ولقد انتهى انجدي كذي درس كذي بوالا وات انتهى ألك درسو ألك يزي شيخ خرجنا مع بعض الشباب ككفيل وطاتوج جاي وطن كذا درس كذا كفل معجبين بعلمه وتواضعه بتأمت يدرنك أن يسوقت كتاب سنان من الرجاو دوم متنانسوا وسمعت أحدهم عنداتهم سموا يقول هذا هو الشيخ الحقيقي تككلن يا شيخ نوال كنيال يا لون سمع عنده على تككلن يا شيخ مالك هنا እንጂ የኛ ሼኾቻችን ተብሎ እዛ በቢድዓ የተጨማለቁ ሽርክ የሚያበቁ ሰዎች አይደሉም ስም የሚያጠፉ ወሃቢ ይያሉ معنى وهابي ايش من مالنا نقول وهابي مالت اطلق اعداء التوحيد التوحيد ثلاثوج يا اهل التوحيد ثلاثوج سم سطوال على الموحد الله عند ادرغو مياملك وده التوحيد የሚጣራሰው ላይ كلمه وهابي نسبه وده የሚጠጋው ይሄ وهابي ባለው الى محمد ابن عبد الوهاب النجدي رحمه الله وده محمد ابن عبد الوهاب ይጠጋል ነገር ግን ወለው صدقوا لقالوا محمدي እነሱ ትክክለኛ بيستقوا نورا محمد يلو نبر لمن سموه محمد نو محمد ابن عبد الوهاب محمد يلو نبر نسبة إلى اسمه محمد نو اسمه يسويه وشاء الله قلنا الله شاء الله فلقى أن تكون وهابيا من لقر فلقى وهي تصفافة نسبة إلى الوهاب وده وهابي تتقانه وهابي بلو مار الدمو هو اسم من أسماء الله الحسنى وهابي يا دم وهابي دمو كالله جل وعلا سموج عندنا فإن كان صوفي لمثال ينتسب إلى جماعة يلبسون الصوف صوف ودم لبس سوت يمتقاكو هنا صوفية ينتسب إلى جماعة ولا جماعة يلبسون الصوف صوف لم يلبسوا سوج فإن وهابي دمه ينتسب تتقطل إلى الوهاب ودلقاش وده الله سم وهو الله الذي وهب له التوحيد اسم لما وهاب تبالو
توحيد للجسو أملاك نو ومكن له من دعوة إليه ودا توحيد من دتأرى يام تشلت ما نو الله نو وهاب نو مارنو شاهد بارك الله فيكم وهاب يا مالت سوج قصل سماوتو كتوحيد كأهل السنة تنفيذ የሚያረጉበት ነው ዛሬም ድሮም የነበረ ነገር ነው ነቢያቶችን ላይ ሲቀጠፍ የነበረ ነው نعم وساهر كاهن كاذب اساطير الاولين ترترت ነው የሚያወራው እንደዚህ ነው اتواصوا به بل هم قوم طاغون ይድሮቹ ተቀባብለውት ነው አንዱ ሌላውን አደራ ብለውት ነው እነሱ ድንበር ኃላፊዎች ናቸው ስለዚህ ተለያየ ስም በየዘመኑ ራሱ ተለያየ ስም እየሰጡ ከአህለ ሱና የሚያሻሹት الله جل وعلا سيحاسبون أمام الله جل وعلا الله جل وعلا خاتمات يا صبر لن وبالله التوفيق